السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ عبد الإله المراحي من قناة شرح دروس الرياضيات لجميع المستويات. في هذا الفيديو سنتطرق لدرس شيق وجد سهل، ألا وهو دراسة الدوال. ونبدأ إن شاء الله بتعريف مجموع تعريف الدالة. أولا، مجموع تعريف الدالة. هذا المجموع ديال مجموع تعريف الدالة اللي ترمزوا ليه بالدي اف، اللي بالفرنسية تعني دومين دو ديفينيسيون. هذا مجموع تعريف الدالة تيتغير حسب نوعية الدالة. كاينة دالة حدودية على شكل اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي، وكاينة دالة جذرية على شكل f de x égale à ax plus b sur cx plus d. وكاينة دالة لا جذرية على شكل f de x تيجال الراسين ديال x بليس b. وكاينة دالة لوغاريتمية على شكل f de x تساوي اللوغ ديال x بليس 6 ولا شي حاجة. وكاينة دالة أسية تيكون فيها f دو x فورم ديال x بليس 3 ولا هكا، تيكون فيها ليكسبونونسيال ديال x بليس 3. ولهذا نحدد مجموع تعريف كل نوع من الدالة. نبدأ بدالة عددية حدودية f de x تساوي 3x au carré plus 4x moins 0. مجموع تعريف الدالة اللي هو الدومين دو ديفينيسيون، القاعدة ديالو تتقول هو l'ensemble des x appartenant à R بحيث f de x appartient à R. دابا تنشوفو الحالة اللي يمكن يكون تكون الدالة عندها معنى ودائما كاينة. إلا حقاش دابا لا خدنا أي عدد فإن f دو x راها كاينة. حقاش درنا 2 3 اللي درناها الصورة ديالو راه كاينة. يعني أن كيفما كان x appartenant à R f دو x راها تنتمي ل R. ما كاينش شي عدد اللي يقدر يكون وما تكونش f دو x ديما كاينه. هو الدومين دو ديفينيسيون في هذه الحالة هو R، يعني من لانفيني جوسكو بليس لانفيني. هو الدومين دو ديفينيسيون ديال فونكسيون نيميريك ليميتي.
دالة عددية حدودية. الدومين ديالها هو من ناقص لانفيني حتى زائد لانفيني. نخذ المثال الثاني ديال دالة جذرية، وهي على شكل على 3 إكس زائد 4 سير 2 إكس موان 1. الدومين دو ديفينيسيون في هذه الحالة هو مجموعة ديال إكس اللي تنتمي ل R، بحيث اف دو إكس خاصها تكون تنتمي ل R. هذيك اف دو إكس تنتمي ل R، يعني خاص تكون لينا 2 إكس موان 1 ديفيرون دو 0، لحقاش القسم على 0 ما كايناش كاع، لا يمكن شي عدد نقسمو على 0. في هذه الحالة 2 إكس تخالف 1، أي إكس يخالف 1 على 2. و domaine de définition هو R ناقص 1 على 2. تنديرو فواحد domaine de définition اللي هو قلنا R غادي نحيدو منه ان ديمي. هو domaine de définition هو موال انفيني ان ديمي union un demi jusqu'au plus l'infini. نديرو دالة أسية f de x égale ex plus 3. مجموع تعريف الدالة. الدومين دو ديفينيسيون هو مجموعة ديال إكس تنتمي ل R، بحيث اف دو إكس خاصها تكون تنتمي ل R. اف دو إكس تنتمي ل R يعني اه دو إكس زائد 3 خاصها تكون تنتمي ل R. كنشوفو في هذه الحالة أنه كيفما كان إكس راه أو إكس زائد 3 تنتمي ل R. يعني كيفما كان إكس تنتمي ل R راه عندنا أو إكس زائد 3 تنتمي ل R. قلنا الدومين دو ديفينيسيون هو R ناقص ان ديمي، اللي هو دومين دو ديفينيسيون هو من لان موان انفيني تل ان ديمي union ان ديمي بليس لانفيني. غادي ندوزو لدالة لا جذرية f de x égale racine de x plus 4. Exemple 4. Domaine de définition est l'ensemble des x appartenant à R tel que f de x appartenant à R. مجموع تعريف الدالة هو مجموعة ديال x اللي تنتمي ل R، بحيث f دو x خاصة تكون تنتمي ل R. f دو x تنتمي ل R خاص يكون هداك الشي اللي داخل في الجذر خاص يكون أكبر أو تساوي 0. يعني x زائد 4 أكبر أو تساوي 0. يعني x أكبر أو تساوي ناقص 4. نديرو مستقيم مدرج R
بليس لانفيني موان لانفيني، عندك موان 4 سيبوزون موان 4 هنا. مجموع التعريف الدالة هو جميع الأعداد اللي أكبر أو تساوي 4، زعما من 4 إلى لا نهاية. دومين دو ديفينيسيون هو موان 4 جيسكا بليس لانفيني. نشوفو دالة لوغاريتمية اف دو اكس تساوي لوغ ديال اكس بليس 6. اكزامبل بليس 6. عندك الدومين دو ديفينيسيون هو لونسومبل دي زيكس اللي تنتمي ل R، بحيث اف دو اكس خاصها تكون تنتمي ل R. اف دو اكس تنتمي ل R إذا وافقت إذا إكس زائد 6 أكبر قطعا من صفر، هي إكس أكبر قطعا من ناقص 6. نديرو ريبريزونطاسيون غرافيك دو R من صفر. سيبوزون هنا موان 6، عندك هنا بليس لانفيني، هنا موان لانفيني. مجموع تعريف الدالة هو جميع الأعداد اللي أكبر قطعا من 6. يبقى جميع الأعداد اللي كبر قطعا من 6. بالدومين دو ديفينيسيون هو موان 6 جيسكا بليس لانفيني. دالة أسية اف دو اكس est égal x moins z. domaine de définition هو مجموعة ديال x اللي تنتمي ل R، بحيث f دو x خاصها تكون تنتمي ل R. f دو x تنتمي ل R إذا وافقت إذا x moins z خاصها تكون تنتمي ل R. في هذه الحالة كنشوفو أي عدد درناه راه x كاينة، هي كالكو سوا x appartenant à R x ناقص 1 تنتمي ل R. الدومين دو ديفينيسيون في هذه الحالة هو R، هو من موان لانفيني حتى بليس لانفيني. ندير واحد التطبيقات. حدد مجموع تعريف الدالتين. دك اف دو اكس تساوي 3 اكس كاري موان 2 سير اكس او كاري موان زد. ثانيا اف دو اكس تساوي اكس لوغ ديال 3 اكس ناقص 1 نعودو هنايا. ثانيا اف دو اكس تساوي اكس لوغ ديال اكس ديال 3 اكس موان زيرو سي راسين كاري ديال اكس بليس 3. الحل أولا اف دو اكس تساوي 3 اكس او كاري ناقص 2 سير اكس او كاري ناقص 1. دومين دو ديفينيسيون هو مجموعة ديال اكس اللي تنتمي ل R
بحيث اف دو اكس خاصة تكون تنتمي لاف. هذيك اف دو اكس تنتمي لار، يعني المقام خاص يكون يخالف الصفر. هي إكس ناقص واحد، إكس زائد واحد يخالف الصفر. هي إكس ناقص واحد يخالف الصفر، أو إكس زائد واحد يخالف الصفر. يعني أن إكس يخالف واحد، إكس يخالف ناقص واحد. تنديرو ريبريزونطاسيون غرافيك ديال R بليس لانفيني لانفيني، هنا زيرو، هنا ناقص واحد، هنايا زائد واحد. قلنا دومين دو ديفينيسيون هو R ناقص هذا ناقص واحد ناقص واحد. هو دومين دو ديفينيسيون هو من موال لانفيني حتى ناقص واحد، إلا ناقص واحد حتى الواحد، إلا واحد حتى زائد لا نهاية. الدومين دو ديفينيسيون ديال هذه الفونكسيون. ثانيا اف دو اكس تساوي 3x carré moins 2، 3x au carré تساوي 3x carré moins 2. لا عفوا. Deuxièmement f de x تساوي x log ديال 3x moins 1 3x moins 1 سير راسين كاري ديال x بلس 3. في هذه الحالة تنشوفوا هاد المعادلة. في هذه الحالة تنشوفوا أن هذه الدالة مكونة من اللوغ ومن الكسر ومن عدد من العدد الجذري. هي خاص يكون لنا 3 إكس ناقص واحد خاصة تكون أكبر قطعا من صفر، وخاصة تكون لنا إكس زائد 3 أكبر من صفر. علاش ما درناش هنا إيكال، ما درناش تساوي هنا أكبر، ما درناش 3 زائد إكس زائد 3 أكبر أو تساوي صفر، لحقاش كاينة في الجذر، والقسم على الصفر غير ممكن. يعني أن 3 إكس أكبر قطعا من واحد، هنا إكس أكبر قطعا من ناقص 3. هي إكس أكبر قطعا من واحد على 3، و إكس أكبر من ناقص 3. درنا représentation graphique de R. هنا سيبوزون صفر، هنا بليس لانفيني، هنا موال لانفيني، هنا كاين سيبوزون، هنا كاين ان تيير، وهنا كاينه موان 3. هو الدومين دو ديفينيسيون هو مجموع الأعداد اللي أكبر قطعا من ناقص 3 وأكبر قطعا من 1 على 3. هو الدومين دو ديفينيسيون. domaine de définition في الآخر. domaine de définition هو اللي تلقوا جوج مرات، وهو من 1 على 3
من 1 إلى 3 حتى لا نهاية. دومين دو ديفينيسيون هو 1 إلى 3 حتى زائد لا نهاية. وفي الأخير نود أن نشكركم على المتابعة، ونتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو.